حتى boulanger ما يزيد يخدم هذا رمضان، راكو رايحين كامل تغلقوا. ايه، وباقي كيكونوا عندكم اليدين والتاويل ورايحين ديروا لهم واحد البريوش فخ فخ. كيفاش تكوني شاف في دارك؟ récipient نديروا الحليب دافي، الماء، خميره الخبز والسكر. زدت عليهم نص كاس زيت، انا زدت بياض بيضه، نخلطوهم. وباش البريوش ينجح لكم نديروا la farine تاع سوسي. على بالكم في المخبوزات لازمنا الفارينه تكون de qualité مليحه. زدت عليها قرصة تاع الملح، لميتها وعجنتها حوالي 5 دقائق. ندهنوا le récipient تاعنا بشوية تاع الزيت ونخلوها تخمر. هنا نديروا la crème pâtissière، درت ربعه صفار بيض، المايزينا، السكر. المقادير نخليهم لكم كامل مكتوبين. زدت عليهم la vanille، نخلطوهم شوية مليح ونزيدوا عليهم شوية حليب دافي ونكملوا كامل الكميه. نعاودوا نرجعوا كلش في الكاسرونه ونقعدوا نخلطوا حتى تعقد. ديروها في un récipient مع شوية تاع زبده، نخلطوها ونخلوها تبرد. نروحوا نجيبوا la pâte تاع البريوش تاعنا. شوفوا لي كيفاش جات منبله. قصبوها des boules كيما راكم تشوفوا، نحلوها ونلويوها بهذه الطريقه. ديروا كامل الخبيزات تاعنا، خلوهم يخمروا شويه، من بعد نديروا لهم صفار البيض، خلوهم يطيبوا. وشوفوا لي الله يبارك كيفاش جا مفخفخ، وتاكلوا هكا تحبوا تعمروه كيما حبيتوا. انا عمرته بهذيك la douille اللي راكم تشوفوا تجي رقيقه باش يتقبهوا لي ويتعمروا. بعد جبت les pâtes à tartiner ولا les fourrages اللي تحبوه، الاذواق تاعكم اللي حبيتوهم، مسحوهم مليح من التحت تاع sucre glace. ونجو la décoration، اللي حشيتها بال fourrage تاع la fraise درت لها la fraise من الفوق، اللي درت لها la pâte à pistache درت لها la pistache. نتوما ديروا واش حبيتوا. الا عجبتك الوصفة ديري j'aime و abonnez.